السلام عليكم متابعين ديالي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم هاد الحميمة خوتي المتابعين ديالي جات عندي مسكينه البارح ودخلتها، اقسم بالله جات عندي ما عرفتش ديال من. المهم انا غادي نوريكم اخوان الباك ديالها، واللي عرفوا الرقم ديالو اللي عرفوا يتواصل معايا نصيفطها ليه ولا المهم ولا يجي عندي ياخذها. المهم هي في راه مع الحميمات، هي كتاكل معاهم وكتشرب مع الحميمات. المهم نوريكم الرقم ديال ال série ديالها، اللي تعرف عليها اخوان بارطاجيو في الجروبات، اللي تعرف عليها يجي ياخذها. هي في حفظ الله وامانه. ها هي الحميمة ما شاء الله، وكلتها شربتها كل شيء اخوان. المهم الرقم ديال الباك ديالها نوريكم الرقم ديالها. الرقم ديالها انتم كما كتشوفوا 5 5 6 0 3 0 2024 Maroc. ها هي اللي تعرف عليها بارطاجيو، اللي تعرف عليها يتواصل معايا مولاها. 5 6 0 3 0 اللي عرفها يتواصل معايا. المهم ها هي الحميمة، ها هي اللي عرفها يتواصل معايا. السلام عليكم.